أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن أظلم ممن كذب على الله فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه على الله وكذب بالصدق إذ جاءه. أليس في جهنم مثوى للكافرين أليس في جهنم مثوى للكافرين. والذي جاء بالصدق وصدق به والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم لهم ما يشاءون عند ربهم. ذلك جزاء المحسنين. ذلك جزاء المحسنين. ليكفر الله عنهم أسوأ الذي ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. أليس الله بكاف عبده أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ويخوفونك بالذين من دونه. ومن يضلل الله فما له من هاد. ومن يضلل الله فما له من هاد. ومن يهد الله فما له من مضل. ومن يهد الله فما له من مضل. أليس الله بعزيز ذي انتقام. أليس الله بعزيز ذي انتقام. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض لئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون
الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره ज़्यादा हो गया थोड़ा सा दोबारा। هل هن كاشفات ضره هل هن كاشفات ضره كاشفات ضره أو أرادني برحمة كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون عليه يتوكل المتوكلون قل يا قوم اعملوا قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه من يعتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها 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 وما أنت عليهم بوكيل وما أنت عليهم بوكيل وما أنت عليهم بوكيل وما أنت عليهم بوكيل صدق الله العظيم.